وأخرج سهمه من جبهته وبقي النصل فيها وهو ميت. ولما قتل عبد الله بن مسلم حمل آل أبي طالب حملة واحدة فصاح بهم الحسين عليه السلام: صبرا على الموت يا بني عمومتي، والله لا رأيتم هوانا بعد هذا اليوم. فوقع فيهم عون بن عبد الله بن جعفر الطيار وأمه العقيلة زينب وأخوه محمد وأمه الخوصاء وعبد الرحمن بن عقيل بن أبي طالب وأخوه جعفر بن عقيل ومحمد بن مسلم بن عقيل. وأصابت الحسن المثنى ابن الإمام الصبط عليه السلام 18 جراحة، وقطعت يده اليمنى ولم يستشهد. وخرج أبو بكر بن أمير المؤمنين عليه السلام واسمه محمد قتله زحر بن بدر النخعي. وخرج عبد الله بن عقيل فما زال يضرب فيهم حتى أثخن بالجراح وسقط إلى الأرض، فجاء إليه عثمان بن خالد التميمي فقتله. ما العرب إلا سماء للعلا، وما أبناء عمرو العلا إلا دراريها. فللنبوة تاج في مفارقها، وللإمامة عقد في تراقيها. من شيبة الحمد شبان مشت مرحا لنصرة الدين، لا كبرا ولا تيها. بس